السلام عليكم إخواني أخواتي، تحية طيبة لجميع متابعي قناتي وقناتكم صوفيا جمالي اوفيسيال. الفيديو اليوم غنهضروا على الناس اللي دفعوا طلب الى انغريسو مينيمو بيطال وما توصلوش بالفلوس يوم 26 شهر 6 ومازال كيساينوا بعد هذا التاريخ. غنعرفوا الفلوس امتى غادي تدوز الكوينطال لهاد الفئة من الناس وحتى لأي تاريخ يمكن لهم نساينوا. كذلك غادي نوريكم الطريقة كيفاش تعرفوا بأن داك الطلب اللي دفعتوه راه قبلوه، يعني غتبدا تتخلص ما فيها نقاش، خاصك فقط تساين شويه د الوقت. ففي هذا المقال من جريدة الكونفيدونسيال غادي نخلي لكم كالعاده الرابط في صندوق الوصف باش تاكدوا من صحه الخبر، وغادي تحتاجوا ضروري هذا الرابط حيت به يعني بواسطه هذا الرابط غادي تعرفوا تتبعوا حاله الملف ديالكم واش في طور المناقشه او راه تقبل او ترفض. فقط عطيو شويه د الوقت من وقتكم باش تتبعوا الفيديو بالخطوات. فكيف كتلاحظوا جا في المقال انه 75 الف اسره تخلصوا نهار 26 شهر 6 مساعده الانغريسو مينيمو فيتال، دازت لهم الفلوس ديريكتامنت الكوينطا ديالهم. وهذا الشيء ما كيعنيش انه الناس اللي ما توصلت بحتى شي حاجه يوم 26 شهر 6 راها ما غتستافدش. لا ما نفكروش بهذه الطريقه. هنا كيجي السؤال، علاش حنايا دفعنا ولكن ما توصلناش بالفلوس يوم 26 شهر 6؟ شي توصل وشي ما توصلش. خاص نكونوا عارفين انه من نهار تطلق طلب مساعده الانغريسو مينيمو فيتال عبر موقع لا سيدي الكترونيكا ديال سيغوريداد سوسيال يوم 15 يونيو، توصلوا المكاتب ديال سيغوريداد سوسيال بما يقارب 300 ألف طلب أو سوليسيتود. يعني راه كاين ضغط كبير وعدد من الملفات كاينين بمكاتب لا سيغوريداد سوسيال. فكاين ملفات اللي تدرسات وتقبلات، يعني الحالات ديالها سهله، مثلا الناس اللي سولتيروس، الناس اللي وضعيتهم باينه، الدخل ديالهم باين وعدد الوليدات ديالهم قليل، وهما اللي توصلوا بالفلوس نهار 26 شهر 6. وكاين ملفات مازال في قيد الدراسه والتحليل على حسب كل حالة اجتماعية، يعني على حسب كل أسرة ودخل ديالها وعدد أفراد أسرتها، واش أسرة نيميروسا، واش داك الشخص يعني معرض من الناس ديال فيولينسيا ماشيستا، أو داك الشخص مطلق خص جيب الورقة، جيب حكم من المحكمة، جيب إلى غير ذلك. يعني الملفات ديالها اون بوكو كومبليكادا. يعني كاين أسر اللي كتشد أطرة سايوداس، يعني تصور أي أسرة يضربوا لها الحساب باش يعطيوها المستحق ديالها، لا زيادة ولا نقصان. فهنا المقال كيقول أن 250 ألف شخص شد الفلوس ديال المساعدة يوم 26 شهر 6، والبقية اللي دفعوا طلبهم تقبل ولكن مازال ما وصلهم الفلوس، خاص يساينوا إلى غاية 4 يوليوز، يعني إلى غاية اليوم. انتري البريمير ديا ابيل هي الكواترو ديا ناتورال، بمعنى انتري البريمير هي الكواترو دي خوليو، يعني آخر أجل باش ماشي آخر أجل باش يساينوا بهذا المفهوم، وإنما غادي تدوز لهم الفلوس إلى غاية اليوم، يوم السبت 4 يوليوز. وحنا عارفين انه اخر اجل لطلب مساعده الانغريسو مينيمو فيتال هي 15 شتنبر، يعني 15 شهر 9. يعني جمع ورقك على خاطرك فوق ما دفعتي. الا دفعتي حتى شهر 7 غتخلص في 6 و7، الا دفعتي حتى لشهر 8 غتخلص في 6 و7 و8، دفعتي حتى لشهر 9 غتخلص في 6 و7 و8 و9. وهادو هما المزايا ديال الانغريسو مينيمو فيتال. فغادي نقول لكم انه الا ما داز لكمش الخلاص من 1 الى 4 يوليوز ما تقلقوش، يعني مازال الاستفاده غتحسب على حسب 3 اشهر المتبقيه. بمعنى واضح، نهار دفعتي طلب غتبدا تحسب 3 اشهر، يعني خاص توصلك الفلوس ديالك في هاد 3 شهور. فإلا كنتي ولكن إلا كنتي ما متأكدش أنه طلبك مقبول، ما تبقاش كتسنى، شد سيتا مع سيغوريدا سوسيال وسول على راسك، حيت راه إلا كنتي دفعتي وتقبل الملف ديالك حاجة طبيعية غادي يصيفطوا لك رسالة اس ام اس من ساخي بور موبيل وعبر كوريو الكترونيكو غيعلموك باللي راه طلبك تقبل. هنا غتبقى تساين، ماشي بحال انت ما عارفش واش مقبول ولا لا وتبقى كتساين على الخوا. فلهذا المقال كيورينا كيفاش نعرفوا باللي طلبنا مقبول، او بمعنى اخر نراقبوا فين وصل الملف ديالنا. فهنا كتدخلوا عبر موقع لا سيدي الكترونيكا ديال سيغوريداد سوسيال، وانا جبت لكم مباشره هذا الموقع اللي خليت لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. يعني فاش غتقراو هذا المقال كيعطيوكم هنايا 4 الخطوات اللي غادي تتبع. اول خطوه انك غادي تبرك على هذه الخانه ديال سين سيرتيفيكادو دي خيطال، يعني غادي انت ما عليك الا تضغط على هاد سين سيرتيفيكادو دي خيطال، غيديك لهاد الصفحه ديال ابروبار لا سوليسيتود دي لينغريسو مينيمو فيتال. غادي يديونا لهاد الصفحه مباشره. فانا سهلت عليكم المأموريه وخليت لكم الرابط في صندوق الوصف. هنا كيديونا لهاد الصفحه ديال لا سوليسيتود انغريسو مينيمو فيتال. غادي نهبطوا
الابورتار دوكومونطاسيون اولا كونسولتار استادو. غنكليكيو على هاد كونسولتار استادو. بعد شنو غتحتاجو نهار تسجلتو ودفعتو عبر الموقع، فاش كتكملوا التسجيل كيعطيوكم واحد الكوديغو دي سوليسيتود، هو اللي كنت وريتكم في الفيديو ديال طريقه الطلب لينغريسو مينيمو فيتال عبر الهاتف. انا غنخلي لكم رابط في صندوق الوصف الناس اللي مازال ما دفعوا يدخلوا، راني حاطه كيفاش يطلبوا من ا الى زد بالخطوات بالشرح الممل، واللي استعصت عليه شي حاجه يخلي لي التعليق. غادي تدخلوا داك الكود اللي من نهار تسجلتو عطاوكم واحد الكود، راه قلت لكم خصكم تحتفظوا به. غادي تدخلوا كوديغو دي سوليسيتود والنمره ديال الدينيه او النيه ديالكم، تكليكيو على نوسوي اون روبوت ومن بعد ديروا اسيبتار. هكا غادي يديوكم مباشره للصفحه اللي غيوريوكم فيها الملف ديالك فين وصل، الا كان مازال قيد الدراسه والنقاش، كان مقبول غادي يعطيوك كيستا كونفيرمادو، كان مرفوض غادي يعطيوك باللي استا دينيغادو وعلاش مرفوض. فاخواني كنكونوا بهذه الطريقه وصلنا نهايه الفيديو. نتمنى نكون عجبكم المحتوى واستفدتوا منه. ما تنساوش كيف العاده دعموني بلايك، اشتراك، تعاليقكم الغزاله اللي كتخليوها ليا كتشجعوني، كنشكركم بزاف. نتلاقاو في فيديو جديد والسلام عليكم.